انا المهندس احمد اسامه الطاهر، مدير عام شركه مصري جروب. انا بكلم النهارده من معرض الاتش بي اي سي، معرض تكييف اللي احنا دايما بننزل فيه كل سنه. والحقيقه المعرض السنه دي يعني كالعاده بيبقى دايما الدوره دي احسن من الدوره اللي قبلها، في شويه تطوير. الشركه العرض عامله شغل كويس جدا. احنا كشركه مصري دايما بنقول ان احنا شغالين في تو لاين اوف برودكت او منتجات متنوعه. الجزء الاولاني هو الجزء الخاص بمجال التكييف طبعا اللي احنا بننزل فيه على طول. عندنا المحابس بتاع التكييف المركزي، ودي احنا شغالين فيها بقالنا اكتر من 10 سنين. الجزء الثاني هو جزء الفاير فايتنج، وده احنا بنستورد فيه جميع اجهزه الفاير فايتنج، وعندنا مصنع في مدينه بدر ده بنصنع فيه كباين الحريق. احنا في المعرض السنه دي عشان بنوضح للناس الموديلات الجديده والتصميمات الجديده اللي احنا عملناها بالنسبه لكباين الحريق، والحمد لله قدرنا نبرز كل البرودكت الجديده او المنتجات الجديده بشكل كويس، ان هو بناء على الرغبات او الفيدباك اللي بيجي لنا من العملاء في خلال ال 30 اللي فاتوا. وان شاء الله دايما نكون متواجدين في المعرض، وبالتوفيق لينا وللمعرض ان شاء الله.